المقدمة بتاعت الكوبي صح؟ خدتوا ايه فيها؟ المقدمة بتاعت سفر الكوبي بالأسفار القانونية الثانية، ماشي ايه تاني؟ بس؟ زي مين؟ طوبيا الأب وطوبيا الابن ومين تاني؟ وسارة اللي هي مين دي؟ مرات طوبيا الابن ماشي، ومين تاني؟ والملاك اللي هو الملاك مين؟ رافائيل تمام، ومين تاني؟ مين؟ راعويل ده مين؟ أبو سارة صح كده. ومين زوج طوبيا الأب؟ بالتالي كان اسمها حنة باين؟ كان اسمها حنة ماشي. ومين تاني؟ والشيطان كان اسمه ايه؟ أزموداوس تمام. وفي واحد برضه تاني شخصية في السفر اسمه ايه؟ اللي هو سلف وطوبيا الأب مال غابيليوس صح كده ماشي. احنا عندنا النهارده هناخد أول 4 إصحاحات اللي هو إصحاح من 1 لإصحاح كام؟ إصحاح 4. أول حاجة هناخدها اللي هي شجرة العيلة، شجرة العيلة بتاعت مين؟ احنا كده هنمشي خطوة خطوة، احنا مبتدئين أول السفر هيكون طوبيا الابن، طوبيا مين؟ قلنا اتجوز واحدة اسمها مين؟ حنة. وطوبيا معناها ايه؟ الله طيب بالظبط ماشي. بعد كده هما الاثنين انجبوا ابن وسماه طوبيا مين؟ تمام. بعد كده عندنا ايه؟ طوبيا في ارض الموعد. طوبيا في ارض ايه؟ الموعد. هو راح ارض السبي في السبي الاشور. وانتوا زي ما انتوا عارفين ان في كذا سبي. الاول كانوا مقسومين مملكتين، المملكه الشماليه والمملكه الجنوبيه بني اسرائيل، 10 اسباط وسبطين. المملكه الشماليه كانت مملكه شريره فاتثبت الاول، والمملكه الجنوبيه مملكه ملوك بتوعها خيرين لان هم من سبط من نسل داوود فكانوا اخيار فاتسابوا بعدين. بس طوبيا الاب كان في السبي الاشور ماشي؟ كان في السبي ايه؟ الاشور. الناس تاخد بالها معانا في السبي ايه؟ الاشور. يبقى احنا كده طوبيا كان في ارض ايه؟ الموعد تمام؟ في ارض الموعد بقى كان بيعمل ايه؟ اولا هو كان من سبط مدينه مين؟ نفتالي تمام؟ كان عكس الناس، مش عكس الناس يعني عكس الناس، كان هو ماشي صح بس بالنسبه للناس كان عكسه. فبيقول في السفر في الاصحاح الاولاني يقول كان احداث الجميع في سبط نفتالي كانوا ماشيين يعني بما معناه ايه؟ ماشيين بمزاجهم. هيقدموا ذبيحه للبعل اللي عمله يربعام، بدل لما قلنا لما اتقسمت المملكه بقت في شماليه وفي ايه؟ جنوبيه. واحده تبع يربعام ابن سليمان، وواحده تبع رحبعام ابن سليمان، والثانيه تبع يربعام ابن نباط. فيربعام لما استقل بالمملكه علشان الناس ما تروحش اورشليم عمل ايه؟ اورشليم دي كان فيها ايه؟ المكان الوحيد اللي كان فيه ايه؟ مكان وحيد برضه. كان فيه ايه؟ العباده اللي هي كانت فين؟ في الهيكل. فبنى لهم مرتفعات وعمل عباده العجل علشان الناس ما تروحش ايه؟ اورشليم. فكان الاحداث اللي هم زمايل طوبيا دول واللي في سنه كانوا بيعبدوا العجل او بيروحوا العباده اللي هي بعيد عن الهيكل. بعيد عن ايه؟ الهيكل. واصله ولا اقول تاني؟ انا حاسس الناس ايه؟ مزبهله. فهو كان شاب وعلى الرغم من شبابه كان ماشي مستقيم. كان ماشي ايه؟ مستقيم. مختصر الكلام كان ماشي ايه؟ مستقيم. كان راجل برضه ايه؟ يدفع العشور بتاعته ويدي الناس من الفقراء بتوع بني اسرائيل، وكان يجي في السنه الثالثه يدفع العشور للدخلاء والغرباء. الدخلاء وايه؟ والغرباء. ليه السنه الثالثه؟ يعني ايه السنه الثالثه طيب؟ السنه الثالثه في عمره؟ مش ممكن صح كده؟ لا السنه الثالثه ما كانش كل 3 سنين. اصل هو كانت السنه ربنا كان مقسم الايام. اليوم السابع كان يوم ايه؟ راحه صح كده؟ والسنه السابعه كانت ايه؟ سنه ايه؟ راحه برضه. ففي السنه الثالثه اللي هي السنه الثالثه قبل السبت
قبل الراحه. يعني ايه؟ كانوا هم يزرعوا الارض 6 سنين ويجوا في السنه السابعه يريحوا الارض، فالسنه الثالثه بالنسبه للست ايه؟ سنين. وصلت؟ ما وصلتش. طب نعديها ولا ما نعديهاش ولا نقولها تاني؟ بص يا شباب، كان ربنا زي ما بيريح الانسان في اليوم السابع كان برضه بيريح الارض في السنه السابعه. واصله الفكره؟ تمام؟ كانوا يجوا في السنه السادسه ربنا يبارك فيكفي غله السنه السادسه والسابعه والثامنه لغايه ما يزرع ايه؟ المحصول. تمام؟ فده المقصود بالسنه ايه؟ الثالثه. 1 2 3 4 5 6 والسنه السابعه اللي هي سنه ايه؟ الراحه اللي مفيش زراعه، ولو ارض نبتت يبقى المحصول ده للفقراء. تمام؟ علشان برضه زي ما ربنا يريح الانسان برضه يريح باقي ايه؟ الخلق. تمام؟ يبقى كان في مدينه هو من سبط ايه؟ نفتالي. تمام؟ ومدينه ايه؟ نفتالي. تمام؟ كان زيه زي الشباب؟ لا. تمام؟ وهم كانوا ماشيين بهواهم وكانوا يعبدوا بعيد عن مدينة أورشليم وبعيد عن الهيكل، لكن لا، هو ملتزم إنه كل سنة يروح الهيكل ويقدم ذبيحة زي فكرة الأعياد بتاعة العهد إيه؟ القديم اللي هو عيد النظار، عيد التجديد وكده. السنة الثالثة كان بيدي عشوره أو فلوسه لبني إسرائيل، بس يجي في السنة الثالثة يديها للغرباء ومين؟ والدخلاء. خلوا بالكم علشان هنعمل مقارنة ما بين تصرفاته في أرض الموعد اللي تمثل الكنيسة وتصرفاته في أرض السبي اللي تمثل العالم. تمام؟ بعد كده لما هو اتسبى في أيام ملك اسمه شمناصر، برضه قال عنه إن هو لما اتسبى وراح أرض السبي قال عنه الكتاب لم يفارق سبيل الحق. يعني زي ما كان ماشي في أرض الموعد كان برضه ماشي في أرض إيه؟ السبي. ده فكرنا بمين؟ زي دانيال. تمام؟ ومين تاني برضه؟ ما كانش حد مسبي برضه. ويوسف برضه ماشي زي ما كان في بيت أبوه كان برضه في بيت فوتيفار. ماشي. ومين تاني؟ والثلاث إيه؟ فتي. بصوا كان يقول إن هو كان بيعمل إيه؟ زي ما كان بيعمل في أرض السبي إيه؟ في أرض الموعد كان في الفلوس بيعمل إيه؟ بيحوش، صح؟ كان بيدفع العشور لمين؟ لبني إسرائيل إخواته. يجي في السنة الثالثة يدي مين؟ الدخلاء وإيه؟ والغرباء. كان برضه هنا إيه؟ طبعا الناس في أرض السبي معهمش فلوس قوي، مش زي ما يكون في أرض إيه؟ الموعد اللي قال عنها الكتاب تفيض لبن وعسل. فكان يقسم أمواله على إخواته والذين من إيه؟ من جنس. يعني زي ما كان بيعمل في أرض الموعد كان بيعمل في أرض إيه؟ السبي. تمام؟ هو كان بيشبه دانيال ويشبه داوود ويشبه أيوب. هنا عايزين كل عشيرته يأكلون من أطعمة الأمم اللي هي قال عنها في سفر دانيال حاشا لي أن هنعمل إيه؟ أعمل إيه؟ تنجس بطيب إيه؟ الملك. تمام؟ هو كان بيصوم إيه؟ نفسه. فهنا شبه مين؟ دانيال. ماشي؟ بعكس عشيرته اللي كانت جات لك احنا في ارض السبي، الكلام ده في ارض الموعد. احنا نحافظ على الاكل اللي هو مش مسبوح للاوثان وما ناكلش اكل محرم. ممكن يكون الاكل بتاع الملك ده مسبوح للاوثان عشان كده دانيال وطوبيا ما اكلوش منه. وممكن يكون من الحيوانات المحرمه بتاعه العهد ايه؟ القديم. زي ايه؟ حيوانات زي ايه؟ زي الخنزير بالظبط كده. اي حيوان في العهد القديم لا يشق الظلف وما يشترش يبقى عندهم حيوان نجس. لا يشق الظلف يعني ما يبقاش الحافر بتاعه شكله كده زي الجاموسه كده، الحافر بتاعها كده. وما يشترش يعني ما يخزنش الاكل ويرجع يمضغه تاني وياكل لما يكون جعان، بيخزن يعني. تمام؟ وحكايه اشترار الاكل دي مش ضرب الصراحه، بس هي خدها الكتاب دليل على حفظ الانسان لكلمه الله وانه بيلهش فيها. لما بيجي وقت احتياجه ليها زي احتياجه للاكل بيرجع يعمل ايه؟ يستفاد من الحاجه اللي ايه؟ مخزنها. نفس فكره الانسان بيكون حافظ زي ما قال بابا شنودة احفظ المزامير تحفظك ايه؟ المزامير. الانسان وقت الضيق يقول لك احفظ المزمور الفلاني ردده لما يكون عندك ضيق، لما يكون مش عارف حاسس بحزن، لما يكون حاسس مش عارف ايه. دي فكره ايه؟ فكره الاشترار ان الانسان يلهش في كلمه ايه؟ الله.
نختصر النقطة الأخرانية اللي احنا هناخدها في الشريحة دي. بصوا، هو عصر 3 ملوك، كل ملك وحاله، كل ملك وايه؟ وحاله. أول ملك قلنا عنه إن هو مين؟ شلمناصر. شلمناصر ده جالي الكتاب عنه في سفر طوبيا، عن طوبيا الأب، إن هو كان يذكر الله فأعطاه الله حظوة لدى الملك. يعني كان فاكر ربنا وماشي ماشي مستقيم، مفيش فرق ما بين وجوده في أرض الموعد وما بين سلوكه في أرض السبت. زي ما كان بيسلك في أرض الموعد، يدي عشور، راجل طيب، راجل معروف بعطائه وبرقة قلبه، حنانه على الناس بدليل ان هو بيديهم. هو نفس الفكرة. الناس كانت في أرض الموعد، الشباب كانوا يروحوا المرتفعات والمكان اللي عمله يربعام، ومع ذلك هو ما كانش بيروح. نفس الفكرة لما راح أرض السبي، كان بياكل من قطايب الملك والحاجات اللي كان بياكلوا منها الأمم. لا، زي هل كان بيجلد بني جنسه في أرض الموعد؟ كان بيجلدهم؟ ما كانش بيجلد مين في أرض في أرض السبي؟ ما كانش بيجلد بني جنسه. وفي أرض الموعد ما كانش بيجلد مين؟ بالذمة نصحى. أنا عارف جو حر وشكلكم كان عنده ملحان، خلصت عليكم الملحان صح كده؟ بس في ناس شكلها لسه جاي ماشي. فكان في أرض الموعد كان بيعمل إيه؟ قلنا حاجتين اللي هم إيه؟ ما كان يد الفجرة، تمام؟ وما كانش زيه زي الأحداث اللي هم يعبدوا مين؟ يعبدوا البعل صح كده؟ لكنه كان بيروح فين؟ الهيكل. كان بيروح ليه؟ في أرض السبت ما كانش ياكل من أكل الملك أو أكل الأمم ويصون نفسه، تمام؟ لأنه بالنسبة لليهود نجس من ناحية ممكن يكون ذبح للأوثان أو إنه حيوان محرم في العهد القديم، تمام؟ فقال إن هو أعطاه الله حظوة، فكان يطوف يخدم الناس ويرشدهم لوصايا الله. ده كان عمله في أرض السبت. بعد كده راح بلد اسمها ايه؟ لا، هي مش نينوى، هي بلد تاني بس انا مش فاكر اسمها ايه. بس المهم ان هي جبل فيها بابليوس، واحد اسمه بابليوس، وسلفوا 10 قناطير من من الفضة. 10 قناطير من الفضة، لانه كان محتاج ليه. كان محتاج خلوا بالكم من 10 قناطير من الفضة، لان كل الاصحاحات اللي جايه هي قصة استرداد ال10 قناطير دول. وصل الفكرة؟ يعني كل الإصحاحات اللي جاية لغاية آخر السفر إن هو هيروح طوبيا وبعد كده يجيب ال10 قناطير دي، الفلوس اللي مسلفها أبو الغابيليوس، وأثناءها هنشوف عمل الملاك مع مين؟ مع طوبيا الأب ولا طوبيا الابن؟ طوبيا الأب وطوبيا الابن. طوبيا الأب وطوبيا الابن، الاثنين مع بعض. ماشي؟ ده أول ملك عصروا مين؟ أنهي طوبيا فيهم؟ طوبيا الأب. ده كانت الأحداث بتاعته. بعد كده جاء راح بلد اسمها راجيس. كويس إن احنا كاتبين البلد اسمها راجيس. بعد كده جاء ملك ابن شلمناصر اسمه سنحريب. سنحريب ده ورد ذكره برضه في العهد القديم في سفر الملوك. سنحريب ده اللي قتل من جيشه الملاك في ليلة واحدة 185 ألف. فطبعا رجع من أرض بني إسرائيل شايط، فراح عمل ولع في الناس اللي فين؟ في أرض السبت. فضيق على مين من ضمن الناس اللي ضيق عليهم مين؟ طوبيا الأب. عكس ما عمل أبوه، عكس ما عمل أبوه اتاه حظوة وسابه يروح مطرح ما هو عايز يروح، بدليل إن هو اتنقل من مكان لمكان. والدليل إن هو جاب منين ال10 قناطير من الفضة، إلا إذا كان الملك برضه اداله هدية، سمح له بعمل، سمح له بشغل بأي طريقة ما، دليل على ان هو كسب فلوس. عكس ما يكون حال الناس. ده دليل على المكان اللي كانت ليه عند مين؟ الملك. سنحريب ده بقى راح عمل راح امر بقتله، فهرب لمدة 45 يوم، استخبى عند ناس من بني جنسه، بسبب ان طوبيا كان بيعمل حاجة غير العطاء. بيكفن الموت، الموت. فلما سمع الملك امر بقتله وان هو يتصادر جميع اموال، هرب لمده كام يوم قلنا؟
45 ايه؟ 45 يوم. انتوا طبعا عارفين نهايه سنحريب ده كانت ايه؟ ايه؟ ما تخافوش، ايه الكاميرا بتصور بس مش هتجيب. قولوا اللي انتوا عايزين تقولوه. ها؟ مات ازاي؟ تمام. سنحريب ده ابنيه راح وهو بيعبد الاله بتاعه، راح عملوا ايه؟ راحوا قتلوه. دي كانت ايه؟ كانت نهايته. ماشي؟ الملك الثالث اللي هو كان أسر حدون ده، بس حدون ده بقى ايه؟ رجع بقى ايه؟ اعاد لطوبيا مكانته والفلوس ايه؟ بتاعته اللي هم صدروا، الفلوس بتاعته اللي هم ايه؟ صدروا. وبعد كده خلصنا كام اصحاح؟ اللي هم كده اصحاحين. ده كده الاصحاحين. يبقى أول حاجة ايه شجرة العيلة بتاعت طوبيا؟ طوبيا مراته كان اسمها ايه؟ كان اسمها ايه؟ حنة. تمام. وعنده طوبيا ايه؟ الابن. وقلنا طوبيا معناه ايه؟ الله ايه؟ طيب تمام. قلنا طوبيا في ارض الموعد كان من سبط نفتالي. كان سلوكه ايه؟ وهو شاب مستقيم، ما يعبدش لله، ما يروحش غير الهيكل، ما يروحش المرتفعات، يدي فلوسه للفقراء، يدي فلوسه للغرباء ومين؟ والدخلاء. تمام. اتسبى في السبي، اسمه سبي ايه؟ اشور. سبي ايه؟ اشور، عشان في سبي بابل بعد كده. في سبي ايه؟ بابل. ماشي؟ لما راح ارض السبي كان سلوكه ايه؟ زي ما هو، ده ملخص الكلام، بس ازاي بقى؟ ها؟ كان بيعمل ايه؟ لا ياكل من اكل الملك زي دانيال والفتية الثلاثة. ماشي. ايه تاني؟ بيدي فقراء بني جنسه. ماشي. ايه تاني؟ يكفن الموتى. صح كده؟ ده السلوك. انتوا عارفين لما يجوا بني اسرائيل يبقوا بره ارض الموعد ويرجعوا، يروح الواحد يعمل ايه؟ يمسك الجزمه بتاعته كده وينفضها علشان التراب، عشان الارض دي ارض ايه؟ مقدسه. ارض ايه؟ مقدسه. طوبيا كان فكر مقدس زي ما كان عايش في ارض الموعد، عاش في ارض ايه؟ السبت. عصر كم ملك؟ 3. 2 كرموه، واحد ايه؟ تعبوا شويه. الملك اللي اثره اللي خد السبي اللي هو فيه كان اسمه ايه؟ شمناصر، والسبي اشوري. قلنا هو اتاه الملك عزوة ليه؟ كان يذكر الله. كان يذكر مين؟ الله. يعني كان ربنا في فكره. كان ربنا ايه؟ في فكره. فلما كرم ربنا راح ربنا اداه مهابه قدام مين؟ الملوك. زي ما قال الكتاب: من ارض الطرق انسان الله جعل اعداؤه يسالمون. سابه يعمل اللي هو عايزه. الراجل بيبقى عنده فلوس، بيتنقل من مكان لمكان. كان بيواخد رساله ان هو يرشد الناس بوصايا وخلاص، يلف عليهم كده ويفتقدهم، ويذكرهم بالخلاص. سلف غابيليوس كام؟ 10 قناطير منين؟ من الفضه في بلد اسمها ايه؟ رجيس. ماشي. بعد كده اتنقل، راح مات سنناصر، وملك مين؟ ملك مكانه مين؟ سنحريب ابنه. وربنا قتل من جيش سنحريب لما حصر اورشليم كام؟ 185,000. امر بقتله وصدرت امواله. ليه؟ عشان كان بيكفن ايه؟ الموتى. تمام؟ وتقريبا خدمه برضه الموتى دلوقتي اسمها خدمه ايه؟ طوبيا. يعني الناس اللي ايه تحب ان هي تخدم في خدمه الموتى، تجيب صندوق، تجيب مش عارف ايه، اسمها خدمه ايه؟ طوبيا. عشان خاطر ان هو كان بيعمل ايه؟ كان بيكفن ايه؟ الموتى. على الرغم ان العهد القديم كان يحرم على الانسان انه يلمس ميت. كان يعتبره نجس الى النساء ولازم يغتسل كله، لولا ما يرجع يبقى ايه؟ يبقى انسان ايه؟ طاهر. كل من يلمس انسان لمس ميت برضه نجس ايه؟ زي جه ملك اللي اسمه ايه؟ أسر حدون ده، وراح عمل ايه؟ عمل ايه في طوبيا؟ رد المنزل، وبعد ما هرب كام يوم؟ 45 ايه؟ يوم. تمام. طوبيا بقى راح عمل مأدوبة عظيمة، وراح سمع اثناء العشاء ان في واحد مات، فراح ترك العشاء وبلد الجثة صائم. واضح انه كان وقت ايه؟ صيام، وده ميعاد الفطار. يعني زي حكايه الصيام بتاعنا، يجي الساعه 3 يجي الساعه 12 ونفطر. هي نفس الفكره. ساب الاكل واهتم ان هو يكفن مين؟ الملك.
بعد كده راح ايه طبعا زي احنا قلنا هناخد طوبيا شبه مين ومين؟ دانيال وايه؟ ايوب. ايوب لما مرض راحوا اصدقاء عملوا فيه ايه؟ قعدوا بقى يكتبوا يعني هو انت ما عملتش حاجه غلط مش عارف ايه، وهو طبعا كان عنده بر ذاتي. فراح برضه هنا طوبيا راح قالوا له ايه زوجته الناس اللي من عشيرته لموه وراحوا قالوا له ايه لاجل هذا امر بقتلك ومشيت تنجو من قضاء الموت حتى عدت تدفن ايه الموتى. يعني انت كنت هتموت بسبب دفن الموت ويا دوبك نجيت تبقى ترجع تعمل اللي انت كنت هتموت علشانه. تمام؟ يعني كتير الواحد ايه ممكن يكون هيجي يعمل حاجه صح، الحاجه الصح دي ما ترضيش الناس والناس تزعل منه، الناس يقول لك مثلا ايه طب ما الناس زعلت منك عشان عملت الحاجه الصح. نفس فكره ايه انت كنت بتدفن الموتى وكنت هتموت، ربنا نجاك ترجع تعمل ايه تدفن الموتى تاني علشان يرجعوا يقتلوه. كله ده نفس فكره برضه ايه ايوب ومين واصدقائه. طبعا راح تعب من دفن الموتى فاستراح في بيته، فكان في عصفور او طير فراح نزل الفضلات بتاعت العصفور او الطير ده في عينيه فراح صب ايه بالعمى. نفس فكره مين برضه ايوب. ايوب كان راجل كويس ولا وحش؟ كان كويس بس كان عنده ايه خطيه اسمها البر ايه الذاتي. خطيه البر الذاتي عند ايوب بانت في ايه؟ بانت في كلامه ان هو يعني كان بيقول يا ربي هو انا فيا ايه غلط علشان تعمل معايا كده. بالاضافه انه كان بيقدم ذبايح عن ابنائه وما يقدمش ذبايح عن نفسه لانه حاسس ان ابنائه ممكن يغلطوا. طب ما انت مش ممكن تغلط؟ اكيد غلطت، والمفروض زي ما تقدم ذبايح عن ابنائك لانك انت كاهن الاسره تقدم برضه ذبايح عن مين؟ عن نفسك. فراح طبعا اتصاب بشويه بلايا ايوب، فقدان ابنائه، فقدان الممتلكات بتاعته، جسده ابتلى بالمرض لدرجه ان مراته كرهته، لدرجه انه عبيده محدش قادر يطيق ريحته ولا يجي ايه ناحيته. وقال دعوت عبدي فلم يعني ما قلت له ناديت عليه طنشني بعكس مكان ايه الاول. هي نفس الفكره برضه. طب ايوب راجل بر كويس اعماله بس عنده خطيه اسمها البر الذاتي كويس اعماله. طب انت يا رب تسيبه ليه؟ فكركم ليه؟ ليه ايوب وليه طوبيا؟ نفس الفكره. ليه العمى وليه فقدان الممتلكات وفقدان وتعب الجسد؟ علشان ربنا يعمل معاه ايه؟ يعلمه صح كده؟ ويعمل له ايه تاني؟ ينقيه. زي فكره الذهب كل ما يخش النار كل ما يعمل ايه؟ يلمع. كل ما يخش النار يعمل ايه؟ يلمع. وحتى ان سبقوا وزووه يعني الناس القريبين منه راح سخروا منه وقال له اين رجاؤك الذي لاجله كنت تبذل الصدقات وتدفن ايه؟ الموت. فربنا عمل معاك ايه؟ اديك كنت بتدي الناس وتدفن الموت. وراح فين ربنا؟ فين ربنا اللي يحوش عنك عمل عينيك. عينك انت كنت بتعمل وبتعمل تمام؟ حتى مراته كانت بتشتغل وتعمل بعمل ايديها ومع ذلك كانت برضه بتعمل ايه؟ بتعايره. زي فكره مين؟ مرات مين؟ مرات ايه؟ ايوب. تقريبا كان برضه اسمها ايه؟ حنة صح كده؟ ده الاصحاح الكام؟ الثاني. الاصحاح الثالث وده اللي احنا قلناه الاولانيين كان في الاصحاح الاول مش الاصحاح الاول والثاني. ماشي؟ الاصحاح الثالث بيتكلم عن صلاه طوبيا وصلاه ساره. صلاه طوبيا وصلاه ايه؟ ساره. في الاصحاح ده اول ذكر ساره وتفصيل مشكلتها. تفصيل ايه؟ مشكلتها. راح طوبيا بعد ما ربنا صور قال عادل انت ايها الرب وجميع احكامك مستقيمه وطرقك كلها رحمه وحق وحب. ايه رايكم؟ ده بعد ما اتصاب بالعمى قال لربنا ايه؟ احكامك مستقيمه وطرقك كلها رحمه وحق وايه؟ وحكم. حكم يعني ايه؟ يعني عدل صح كده؟ ورحمه يعني على رحمه وحق يعني صحيحه ورحمه يعني ايه؟ رحمه صح كده؟ يعني ما فيهاش ايه؟ ما فيهاش قسوه، ما فيهاش ايه؟ قسوه. ان كان شكلها بالنسبه للناس الناس تلومني
ان انا عملته وما عملته، فين رب اللي انا عملت له كده؟ ده فكر مين في العهد الجديد اللي قال عنه السيد المسيح؟ المثل اللي اداه السيد المسيح عن شخصين راحوا الهيكل، الفريسي ومين؟ الفريسي وايه؟ العشار. الفريسي واقف يعمل ايه؟ بصوم بصلي بعشر ايه؟ اموالي ولست مثل هذا مين؟ العشار عمل ايه؟ وقف من بعيد الرجل ولا اتكلم كلمه قال اللهم ارحمني انا ايه؟ من خاطئ. فالراجل ده على الرغم من البلاء اللي هو فيه والاعمال اللي بيعملها ما كانش ذاكر الرحمه اللي هو بيعملها، بس كان متاكد وواثق ان احكام الله مستقيمه وطرقه كلها رحمه وحق وايه؟ وحكم. رحمه وحق ايه؟ وحكم. فالان اذكرني يا رب ولا تنتقم عن خطاياي ولا تذكر ذنوبي ولا ذنوب ابائي، لان لم نطع اوامرك فلاجل ذلك اسلمنا الى النهب والجلاء والموت واصبحنا حدوثه وعارا في جميع الامور التي بدلتنا بينها. يعني انت يا رب ما عملتش معانا كده لانك قاسي، ده احنا اللي نعمل ايه؟ نستاهل ان احنا يحصل معانا ايه؟ كده. تمام؟ فالان يا رب عظيم احكامك لان لم نعمل بحسب وصاياك ولا سلكنا بخلوص امامك، والان يا رب بحسب مشيئتك اصنع بي ومر ان تقبض روحي بسلام لان الموت خير من حياتي. مين اللي قال موتي خير من حياتي؟ مين؟ يونان. قال يا رب كفايه عليا كده، انا اموت احسن من ايه؟ ما انا اعيش واروح ابشر مين؟ ساره بقى دي كانت بنت واحد اسمه رعوبيل. رعيل ده تقريبا ذو صله قرابه لطوبيا. ساره دي كان لها 7 ازواج، وكان يجي الشيطان اللي اسمه أزموداوس تمام يموت العريس في ليله ايه؟ العرس بتاعه. ليله العرس ايه؟ بتاعه. ساره شبه طوبيا شبه ايوب. راحت الجاريه بتاعتها بتنادي عليها، راحت قالت لها وانت عايزه تموتيني زي ما موتي الازواج ايه؟ ال7 العبد ايه؟ بتاعتها. فراحت صلت لربنا وقالت ايه؟ تبارك اسمك يا اله ابانا الذي بعد غضبه يصنع الرحمه، وفي زمان البؤس يغفر الخطايا للذين يدعون اليك يا رب اقبل بوجهي واليك اصرف ناظري وتوسل اليك يا رب ان تحلني من وثاق هذا العار او تاخذني عن الارض، انك يا رب عالم باني لم اشتهي رجلا قط واني قد صنت نفسي منزهه عن كل ايه؟ شهوه. يعني انا ما عملتش ايه؟ اي حاجه. وهي بعد كده قالت لربنا ايه؟ ممكن تكون انا ما استحقش الناس اللي اتزوجت، وممكن تكون مخلين الحد افضل. والصلاه دي صليتها بعد ما صامت 3 ايام علشان تبارك ربنا. يعني بصوا الناس دي بتعمل ايه في الضيقه، واحنا ممكن الواحد يعمل ايه؟ يعني ممكن في الواسع احنا نيجي الكنيسه ونصلي لربنا والدنيا زي الفل. لو انا مثلا كنت في دراسه وخدت ماده، ربنا احنا صمنا وصلينا ورحنا الكنيسه وعملنا واعترفنا وتناولنا وصمنا، هنعمل ايه تاني يا رب؟ طب انت كنت فين؟ طب انا ممكن اكون مقصر، او ممكن يكون مثلا ظروف مرض مثلا في الامتحانات، اي حاجه، بس برضه ده ايه؟ ده ما يخليناش نلوم مين؟ نلوم رب. ده ما يخليناش نلوم ايه؟ ممكن ناس تاني تتنقل لمستوى اعلى كده بقى ايه؟ احنا صلينا ربنا ما استجابش، ممكن نلجا للزراع البشري، او مش الزراع البشري، او الزراع البشري المتكل على عمل ايه؟ الشيطان، اللي هي فكره السحر والشعوذه والدجل، واحنا ضايع منا حاجه نروح مش عارف لفلان هيقول لنا دي فين وهديك وهالفرخه والكلام ده. تمام؟ ده يعني مستوى اقل بقى ايه؟ في الايمان اكتر من ان احنا نثق في ربنا، نثق في عمل ربنا معانا. حتى لو احنا حصل معانا مشاكل، بس برضه نقول له ربنا احكامك مستقيمه وطرقك كلها رحمه وحق وايه؟ وحكم. وزي ما قالت له ساره اليك اقبل بوجهي واليك اصرف ايه؟ ناظري. يعني انا مش هروح لحد ايه؟ غيرك. انا مش هروح لحد ايه؟ غيرك. فاحنا كده خلصنا كام اصحاح؟ 3. تمام. الاصحاح الاولاني كان بيتكلم عن ايه؟ عن ايه؟ النسل بتاعه وسلوكه فين؟ في ارض الموعد وارض ايه؟ السبت. تمام. وبعد كده الاصحاح الثاني كان بيتكلم عن ايه؟ دفن الموتى، صح كده؟ والملوك اللي هم ايه؟
تعامل مع الملوك. والملوك اللي اتعامل معاهم. والاصحاح الثالث بيتكلم على صلاه طوبيا وصلاه مين؟ صالح. طوبيا بقى ايه؟ طوبيا في الاصحاح الرابع بيوصي ابنه. هو تخيل في الاصحاح الرابع ان هو يعمل ايه؟ هيموت. فراح جاي ايه بقى لابنه؟ واذا كان طوبيا ان قد استجيبت صلاته وتهيأ له ان يموت. استدعى اليه طوبيا ابنه وقال له: اسمع يا ابني كلمه وجه. جنبي وقفنا ايه؟ جنب. بعد كده قال له: ليه تعمل معاها كده؟ المشقات اللي هي احتملتها ايه؟ معاك. وما استوفت هي زمان حياتها فادفنها لجانبي وانت فليكن الله في قلبك جميع ايام حياتك واحذر ان ترضى بالخطيه وتتعدى وصايا ايه؟ الرب الهك. يعني خلي بالك ما ترضاش بايه؟ الخطيه. مركزين كده هنا مش هقول لكم تمام؟ لا ترضى بالخطيه ولا تتعرض لوصايا ايه؟ الهك. آية 7: تصدق من مالك ولا تحول وجهك عن فقير وحينئذ فوجه الرب لا يحول ايه؟ عنك. وجه الرب لا يحول عنك. كان بيعمل ايه ابوه؟ بيتصدق على الناس. فراح وصى بنفس ايه؟ الوصيه: كن رحيما على قدر طاقتك، ان كان لك كثير فابذل كثيرا وان كان لك قليل فاجتهد ان تبذل القليل عن نفس طيبه. يعني ان كان معاك كتير ادي، وان كان معاك قليل ادي من القليل بس وانت ايه؟ وانت راضي. زي ما قال الكتاب: ليس عن حزن ولا عن ايه؟ ولا عن اضطرار. يعني الانسان وهو بيدي ما يديش لا هو مضطر ولا هو ايه؟ حزين. يعني ما اديش حد وانا ايه؟ زعلان وحاسس ان الفلوس دي انا استحقها اكتر من ايه؟ من اللي انا ايه؟ ادي. او مجهود او وقت. انما ده كله ايه؟ عطاء. فانك تدخر لك ثوابا جميلا الى يوم الضروره، لان الصدقه تنجي من كل خطيه ومن الموت ولا تدع النفس تصير الى الظلم. ان الصدقه هي رجاء عظيم عند الله العلي لجميع صانعيها. احذر لنفسك يا بني من كل زنا ولا تتجاوز امرأتك مستبيحا معرفه الاسم ابدا، ولا تدع الكبر يستولي على افكارك واقوالك، لان الكبر مبدا كل ايه؟ هلاك. دي له مجموعه، الاصحاح كله مجموعه منين؟ من الوصايا. اللي وصاها مين؟ طوبيا الاب. طوبيا مين؟ ليه؟ علشان حاسس نفسه ايه؟ هيموت. اليوم في نهايه الاصحاح ده اللي هي فكره ايه؟ فكره الملاك بقى والعشر قناطير اللي هم عند مين؟ عند بابليوس. ماشي؟ مين الملاك اللي هيكون معاه؟ رافعين. ابوه وصاه وشويه وصاه. الاولانيه عن مين؟ عن والدته، عن نفسه، عن امه. تمام. وبعد كده وصاه عن ايه؟ الصدقه والحرص من الزنا والكبرياء. الحرص من الزنا وايه؟ والكبرياء. ومجموعه الوصايا بعد كده انتوا اجروها. تمام. احنا كده خدنا كام اصحاح؟ 4. خدنا كام اصحاح؟ 4. السبي قلنا كان سبي ايه؟ اشور. تمام. قلنا كان عندنا كام مملكه؟ 2. مملكه الشماليه ومملكه ايه؟ جنوبيه. يعني مملكه اتثبت الاول الشمال، لان ملوكها كانوا ناس ايه؟ اشرار. اما المملكه الجنوبيه كان ملوكها اخيار لمده طويله، عشان كده السبي بتاعها ايه؟ اتاخر. المملكه الشماليه كان سبي اشوري اللي كان منها ايه؟ طوبيا الاب، وكانت زوجته مين؟ عنا، وجابوا ابن سموه طوبيا. تمام. بعد كده طوبيا راح ارض السبي
ماشي؟ كان بيعبد مين؟ الله. طوبيا الاب كان شبه مين ومين؟ دانيال وايوب. كان شبه دانيال في ايه؟ ما بياكلش من قطايب الملك، تمام. وايه تاني؟ وكان يصنع خير وكان يعبد الله بس، زي ما كان يعمل دانيال لما جه المرازيل وغلظوا منه وراح قال لهم نرجع 30 يوم نكتب مرسول الملك كده ان اي حد يعبد اله غير الملك او يصلي الاله الهه في هذه الفتره يترمي الجب بالاسود. ومع ذلك دانيال كان بيعبد مين؟ الله. فتح قوته. نفس الفكره او الصلاه اللي صلاها سليمان لما جه بنى الهيكل، قال له يا رب اللي يجي بيتك ويصلي لي استجيب لي، اللي يكون بره البيت في المدينه ويصلي ناحيه البيت بتاعك استجيب لي، اللي في ارض بعيده ويصلي ناحيه المدينه دي برضه تستجيب ايه لي. كان شبه ايوب في ايه؟ بر ذات. ايه؟ هو طبعا ما كان ده ايوب اللي كان عنده بر ذات، بس كان شبه ايوب في ايه؟ كان في ايه؟ في ايه؟ ايوب ما اتعماش. المرض، تمام. تذمر زوجته. ايه تاني؟ اصحابه. مراته كانت بتشتغل. ومراته كانت بتشتغل. وبرضه ايوب برضه في الميمر برضه كان بيقول ان مراته كانت بتعمل ايه؟ تشتغل. ساره كانت بنت مين؟ رعويل. واحد جريب كان اسمه ايه؟ رعويل. ماشي. كان ليها كام زوج؟ 7 ازواج، تمام. كان الشيطان يعمل فيهم ايه؟ بيموتهم لان هم كانوا ناس اشرار، ومع ذلك كانت بتقول لربنا ايه؟ ممكن اكون انا ما استحبهمش، او انت يا رب مخليني لحد احسن بالنسبه لي، تمام. ده ملخص اللي هم كام اصحاح؟ 4 ايه؟ 4 اصحاحات. 4 ايه؟ اي سؤال في الاربعه دول؟